بجلاله بجماله. كلهم اجتمعوا في حنجرته الذهبية يا اسكندرية، جيتك من آخر لبنان، يسعدنا تكريمك النجم وليد توفيق. مساء الحب اسكندريه الحبيبه، شرف لي عظيم الحقيقه. انا اتكرمت كتير بمشواري الطويل، لكن التكريم في مصر الغاليه بلد الفن والاصاله هدوء الشرق اللي تربيت فيها وعملت احلى اغاني وافلام، شرف لي اني اتكرم النهارده تاني مره بمهرجان اسكندريه الاغنيه. وقلبي يعني بدي اشكر وهدي هذا التكريم لكل تعاون معي من فنانين وموسيقيين وملحنين، وخاصة لروح الحبيب الغالي الملحن الكبير الأستاذ بليغ حمدي.